بس يا ستي، ودي كانت حكايتي القصيرة مع الشاطر عمر. حكاية غريبة قوي، صعب انها تتصدق. شفتي يا ماما؟ اديكي اهو، ما تعرفيش عمر خالص ولا عمرك شفتيه، ومش مصدقه ان هو ممكن يكون متهم في جريمه زي دي. ما بالك انا اللي عارفاه وعارفاه كويس قوي. انا مش بتكلم على المصيبه اللي انت عرضتيها. بتتكلمي عن ايه؟ انا بتكلم على الحب والمشاعر يا جمانه اللي انت بتتكلمي عليهم. هو معقول يكون فيه كده وبجد وحقيقي وبسرعه كده؟ حقيقي يا ماما، حقيقي، وزي ما حصل بسرعة خلص بسرعة. لا يا بنتي. لا ايه؟ إذا كنت يا جمانة بتحبي عمر زي ما بتقولي ومتأكدة من حبه ليكي، يبقى حرام الحب ده يضيع عشان سبب تافه. وهو القتل ده سبب تافه؟ أنتِ مش لسه بتقولي إن عمر ده مش ممكن يقتل؟ طبعًا يا ماما، لا يمكن، أنا متأكدة. يبقى خلاص، لازم تقفي جنبه، وحرام تضيعوا الحب اللي ربنا حطه في قلوبكم انتوا الاتنين. ازاي يا ماما؟ ازاي وانا كنت السبب ان يبقى موضع شك واتهام؟ غروري ولهفتي على النجاح خلوني انا السلاح اللي طعنوا بيه. انتي اتصرفتي غلط، لكن انتي مش السبب في اللي حصل ولا اللي لسه هيحصل. يعني ايه يا ماما الكلام ده؟ يعني الفيديو ده اتعرض، صحيح هو اتعرض على محطات اجنبيه، بس اهو اتعرض. لو ما كنتيش انتي عرضتيه كان غيرك هيعرضه، بس ده ما يمنعش ان انتي غلطتي. انا عارفه يا ماما ان انا غلطت، وغلطت غلطه كبيره قوي. يبقى خلاص، لو بتحبيه بجد لازم تصلحي غلطك. ازاي يا ماما؟ قوليلي ازاي؟ اقفي جنبه، صدقي في براءته، واستحملي عتابه، والاهم من ده كله لازم تعرفي انتي غلطتي في ايه عشان ما تكرريش نفس الغلط تاني. انا عارفه غلطتي يا ماما، عارفه غلطتي كويس قوي. غلطتي مش اني ضعفت قدام نجاح، انا عارفه من جواه ان هو عامل زي شراره الكبريت، بيولع في لحظه وبينطفي مع اول نفخه هوا. غلطتي مش ان انا سلمت عقلي لصداقه مزيفه مع حد زي نضال، وانا عارفه ومتاكده من جوايا انه لا يمكن يكون بيوجهني او بينصحني من غير غرض او هدف. غلطتي مش اني استسلمت اللعبه مش لذيها، خلت اغلب اللي بيشتغلوا في مهنتنا بقوا جزء منها حتى ولو من غير ارادتهم. مش دي غلطتي الكبيره يا ماما. غلطتي ان انا سومت قلبي على مشاعر حب حقيقيه ناحيه عمر، ومش بس سومت، انا خنقت المشاعر دي من غير رحمه، مع ان الحب ده اللي كان هيخليني مغلطش كل الغلطات دي. أنا حبي لعمر كان الدواء، كرهته وحبيت بداله المرض. بس الشفاء لسه في إيديكي، حتى لو كان بيتهيألك إن الدواء مر. واتش إت، ما تخليش حاجة تفوتك.